معايا يا جماعه طريقه عملها. 1 كيلو لحمه مفرومه صافي من عند الجزار، عملت عليها 100 جرام او 150 جرام دوش او ليا ضاني، اللي ما بتحبش اللي الضاني فيه دوش. تمام. جبت بصل، قمت فرمه ده كله على بعضه، بدخل 100 جرام بس على كيلو لحمه مفرومه صافي او 150 جرام، يدي بس ايه التست بتاع اللحمه. بصلتين كبار او 3 بصل او ايه 3 وسط، وشويه ملح وفلفل. تمام. وبفرم مع الكلام ده كله ممكن 3-4 قرون فلفل رومي، ننعم الكلام ده كله في الكبه، ونغطيها بستريتش راب ونخليها جنب اللمبه ساعتين 3 او نبيتها. وتاني يوم نيجي من الشغل، الاولاد يجوا من المدرسه، نجيب العيش نفتح نحط اللحمه، نعمل اللي احنا عملناه، شويه سلطه وشويه بطاطس وشويه مخلل.